يوم تبالي عليه ما تهون، بالأمانة وبصراحة. مش عم بقدر افهم احساسي شو.